شباب، أنا وعائلتي مريم محمد وبنتي الحبيبة معي، ونيابة عن ديما بنتي وياسمين ومحمد ابني، نشكر المصادفة السعيدة، نشكر الحبيب ماهر، نشكره عن جد، نشكره صديقنا من 40 سنة، وأجت هالفرصة السعيدة نتعرف على العيلة الكريمة، عيلتكم. ويعني احنا نكون ان شاء الله على المدى القصير والطويل دائما مع بعض بدبي. ولما ان شاء الله تيجوا على دبي، بيتكم صغير في دبي، حياك الله. ولما تيجوا على عمان نستضيفكم في مزرعتنا اللي اهلا وسهلا فيكم. فبرحب فيكم وواحد واحد. والاخ الكريم العزيز ابو احمد، انا شاكر لك تلبية الدعوة، حياك ابو الصبايا والشباب. والشباب اهلا وسهلا فيكم. اهلا فيك عمو، اهلا وسهلا فيك، شرفنا والله. وانا بالنيابة عني وعن عائلتي انا بقول لك يا حبيبي يا عمو. سبحان الله، يعني بابا كان جبل.